السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا La sixième. سيونس من لا كونطابيليتي اناليتيك واللي غادي تكون على لي سو برودوي. Donc شنو تنقصدوا بلي سو برودوي؟ Les sous-produits sont des produits obtenus accessoirement à la fabrication d'un produit principal. يعني انت لقيت فاش كتكون خدام في لا فابريكاسيون دان برودوي برينسيبال تيخرج لك اون ميم طون دي سو برودوي. يعني نقدروا نعتبروا لي سو برودوي كوم دي برودوي ريزيدويال بحال لي ديشي، غير هما كتكون عندهم اون فالور بارابور او ديشي. Et en même temps, les sous-produits ont une valeur moins importante que le produit principal. داكشي علاش elle présente un intérêt secondaire. يعني نقدروا نقولوا بلي لو سو برودوي عنده اهميه من الدرجه الثانيه بارابور لو برودوي برينسيبال. يعني اللي كيهمني اكثر هو لو برودوي برينسيبال، ولكن مادام جابت الوقت دي سو برودوي حتى هما غادي نعطيهم une importance، ولكن une importance moins importante que le produit principal. Et ce sont des produits subis plus que désirés. يعني لقيت انت فاش كتكون خدام في لو بروسيسوس دو فابريكاسيون ديال لو برودوي برينسيبال اون ميم طون تيخرجوا هاد لي سو برودوي، يعني كيكونوا فارضين راسهم عليك. دونك بويسكو هما تيخرجوا ما عندنا ما نديرو، غادي خصنا حتى هما نستافدوا منهم. باغ اكزومبل في لو رافيناج دو بترول، يعني ملي تندير تكري ديال البترول انا نورمالمون لوبجيكتيف برينسيبال ديالي هو نلقى ليسونس، ولكن اون ميم طون كتخرج ليا الزيت، تيخرج ليا لو غودرون. دونك هادو سو سون دي سو برودوي اللي عندهم اون فالور، دونك حتى هما خصني نستافد منهم، يعني نبيعهم سور لو مارشي سوا اون ايطا سوا ابري تريتمون كيما درنا مع لي ديشي فوندابل. وهنا خصنا نفرقوا عاوتاني بين لي سو برودوي وبين لي كو برودوي، والفرق ما بيناتهم كاين في لامبورطونس اكوردي او برودوي اوبتوني. دونك ملي كيكونوا هاد لي برودوي عندهم une importance moins importante que le produit principal هنا تيتسماو لي سو برودوي، alors que ملي كتكون عندهم une même importance هنا غادي نقدر نسميهم دي كو برودوي. دونك pour les sous produits غادي خصنا نعرفوا كيفاش نديروا ليفالياسيون ديالهم et le traitement analytique. دونك باش نفهموا اكثر هاد الاشكاليه غادي نعطيو un exemple. Par exemple, عندي dans une fabrication d'un produit A, elle donne en même temps deux sous-produits L et S. Les frais engagés au cours de janvier 2012 sont les suivants. La matière première consommée 350 000, la main-d'œuvre directe 50 000, les charges indirectes 120 000. Pendant ce mois, la société a obtenu 4 000 unités de A, 2 000 unités de L et 500 unités de S. وهنا la question مثلا c'est le calcul du coût de production ديال le produit principal اللي هو le produit A. دونك باش نقدروا نعرفوا حنا لو كو دو برودكسيون ديال لو برودوي ا غادي نجمع هاد لي فري كاملين، يعني لا ماتيير بروميير كونسومي لا مان دوغ لي شارج انديريكت، ولكن قلنا ما خرجش لينا غير لو برودوي ا بوحدو، غادي يخرج لينا حتى لو برودوي ال اي لي برودوي اس اللي هما سو سون دي سو برودوي كي اون اون فالور. دونك هاد لي دو سو برودوي ils vont diminuer le coût de production ديال لو برودوي ا. داكشي علاش كنزيدو نقصو لو كو دو برودكسيون ديال لو سو برودوي اس وتنقصو لو كو دو برودكسيون ديال لو برودوي ال. دابا الاشكال هو شحال كيساوي لو كو دو برودكسيون ديال اس وشحال كيساوي لو كو دو برودكسيون ديال ال، مع العلم اننا ما عارفينش بالضبط هاد لو سو برودوي اس شحال احتاج من لا ماتيير بروميير، شحال احتاج من لا مان دوغ، شحال محتاج من لي شارج انديريكت. دونك هنا غادي خصني شي طريقه، يعني دي ميثود pour l'évaluation ديال هاد لي سو برودوي. دونك كاينين plusieurs méthodes. Parmi هاد les méthodes كاينه la méthode d'évaluation par le partage des charges de production. Cette méthode elle sert à déterminer un coefficient d'équivalence. Par exemple نقولوا بلي راه هاد لو برودوي اس راه كياخذ ليا مثلا 10% ديال لا ماتيير بروميير كونسومي، وكياخذ ليا 5% ديال لا مان دوغ، وبالنسبه لي شارج ديريكت كياخذ ليا 15%. دونك هنا ملي غادي نضرب في هاد لي كويفيسيون غادي نقدر نعرف بشحال نقيوم عليا لو سو برودوي اس وبشحال نقيوم عليا لو سو برودوي ال. ولكن هاد لي كويفيسيون راه كيبقاو دي كويفيسيون اربيترير، يعني غير اون استيماسيون باش نحاولوا نقربوا هاد لي كو باش نعرفوا بشحال نقيوم عليا لي سو برودوي. اولا نقدروا نحددوا دي كلي دو ريبارتيسيون دي شارج entre le produit principal et les sous-produits. Par exemple, نديرو la répartition proportionnelle soit au poids، إلا كنا مثلا تنديرو لا برودكسيون ديال شي حاجة كتعبر، أولا au quantité fabriquée، أولا مثلا à la valeur de chacun des produits etc. ناخدو par exemple le cas ديالنا، حنا عندنا هنا 10 unités، ça veut dire نقدرو نخدمو مثلا بلي quantité fabriquée.
Donc, il a كنت مثلا كنخدم بهاد la méthode de répartition proportionnellement aux quantités fabriquées, نقدروا نقولوا باللي لو coût de production total في هاد الحالة هو هاد 350,000 زائد 50,000 زائد 120,000 اللي غادي يعطيني 520,000 درهم. وغادي نقول باللي هاد 520,000 درهم سي لو coût de production total، يعني سوا ديال A plus L plus S. دونك غادي نقول خسرت واحد 520,000 درهم pour une quantité totale ديال 6500 unité اللي هي 4000 unité ديال A plus 2000 unité de L et 500 unité de S، يعني غتعطيني 6500. ونجي دابا نفرق proportionnellement aux quantités produites، يعني pour A غادي نقول 4000 unité produite اللي هي هادي. دونك غادي نخدم بالقاعدة الثلاثية، غادي نقول 4000 درهم غنضربها في 520,000 ونقسم على 6500 غادي تعطيني 320,000. دونك غادي نقول بلي لو برودوي برينسيبال مقيوم عليا ب 320,000 درهم. بالنسبة لل حتى هو غادي نخدم بالقاعدة الثلاثية بلا كونتيتي ديال 2000، غادي نضرب في 320 ونقسم على 4000 تعطيني 160,000 درهم. وبالنسبة للاس غادي ناخد لا بروبورسيون ديال 500 unité produite، غادي نضرب في 160 ونقسم على 2000 غادي تعطيني 40,000. دونك الا جمعت انا هاد التوتال غادي نلقى لو كو دو برودكسيون توتال اللي هو 520,000 درهم. دونك هنا عرفت كل برودوي بشحال مقيوم عليا. ولكن الا بغيت مثلا نحسب لو كو دو برودكسيون يونيتير ديال ال، غادي نقول باللي مقيوم عليا ب 160,000 غادي نقسمها على 2000. دونك كل سو برودوي ال برودوي كيتقام عليا ب 80 درهم. ولكن الا مشيت مثلا سولت عليه في السوق غادي نلقى بلي لا فالور ديالو في لو مارشي ساويه 50 درهم. دونك هنا كيبان ليا بلي هاد لوكو ماشي غيال، حيت هو ديجا في السوق ساوي 50 درهم، ما يمكنش انا يكون مقيوم عليا ب 80 درهم. سي اون ميثود كريتيكي، يعني كينتقدوها بزاف. والحاله فاش كتصدق هاد لا ميثود دو ريبارتيسيون بروبورسيونيلمون او كونتيتي فابريكي هي ملي كيكونوا لي بري ديال لو برودوي برينسيبال اي لي بري ديال لي سو برودوي كيكونوا متقاربين، يعني ما كيكونش بيناتهم شي فرق كبير. نشوفوا l'autre méthode اللي هي la méthode de répartition proportionnellement à la valeur de chacun des produits. donc نقولوا le coût de production total هو نفسه 520,000 درهم، ولكن دابا ما غاديش نقسم على la quantité ديال كل واحد، ولكن غادي نولي نخدم بلا فالور، يعني خصني نمشي بعدا نعرف la valeur unitaire ديال كل برودوي. بالنسبه لو برودوي A ساوي في المارشي 200 درهم، بالنسبه لو برودوي ال كنا قلنا قبيله ساوي 50 درهم، بالنسبه لو برودوي اس ساوي في المارشي 80 درهم. يعني الا بغيت نحسب لا فالور توتال ديال ا غادي ناخذ هاد 4000 درهم ديال لا كونتيتي وغادي نضرب في لو بري يونيتير اللي هو 200، دونك غادي تعطيني 800,000 درهم. بالنسبه لا فالور توتال ديال ال غادي ناخذ هاد 2000 يونيتي برودويت غادي نضرب في 50 غادي تعطيني 100,000 درهم. بالنسبه لا فالور ديال اس غادي ناخذ هاد 500 يونيتي برودويت غادي نضرب في 80 غادي تعطيني 40,000 درهم. دونك لو توتال ديال هاد لي فالور غادي يعطيني 940,000 درهم. دونك غادي نقول pour une valeur ديال 940,000 درهم عندي ان كو توتال ديال 520,000 درهم. دونك غادي نقول شحال لو كو ديال ا، دونك غادي خصني ندير القاعده الثلاثيه اون يوتيليزون هاد لا فالور ديال ا اللي هي 800,000. دونك غادي ناخذ 800,000 نضرب في 520,000 ونقسم على 940,000 غادي تعطيني 442,553. بالنسبه لاس غادي ناخذ هاد 100,000 وغادي نضرب في 520,000 ونقسم على 940,000 غادي تعطيني 55,319. بالنسبه لاس غادي ناخذ 40,000 غادي نضرب في 520,000 ونقسم على 940,000 غادي تعطيني 22,128. دونك هنا الا سولت مثلا على لو كو دو برودكسيون يونيتير ديال ال غادي ناخذ هاد 55,319 نقسم على لا كونتيتي برودويت من ال هي 2000، دونك غادي يعطيني ان بري يونيتير ديال 27 درهم فاصله 65. دونك هنا شويه كتبان لوجيك بويسكو هاد لو كو دو برودكسيون غادي خصني نزيد مازال عليه لي فري دو ديستريبيسيون و لي شارج انديريكت دو ديستريبيسيون وغادي يبقى لينا مازال هامش ديال الربح. دونك هادشي اللي كاين في لا بروميير ميثود اللي هي لو بارطاج دي شارج اونتر لو برودوي برينسيبال اي لي سو برودوي. نشوفوا دابا لا دوزيام ميثود اللي هي ليفالياسيون forfaitaire à partir du prix de vente. Donc, fin de la méthode, on prend le prix de vente de ce produit, on en déduit les charges de distribution, la marge bénéficiaire et les charges de traitement s'il y a lieu. باش نفهموا اكثر نشوفوا هاد l'exemple. Donc, عطاوني هنا le détail ديال le sous-produit L
قالوا لي le sous-produit L a subi un traitement supplémentaire avec les frais suivants: la main-d'œuvre directe et les charges indirectes. يعني هذا le sous-produit L ملي تيخرج ليا le processus de fabrication ديال le produit principal A كنزيد عاوتاني عليه des charges supplémentaires واحد 15000 درهم ديال la main-d'œuvre directe وواحد 8000 درهم ديال les charges indirectes. عاد من بعد تيخرج ليا le produit final. هذا le produit final كنبيعو ب 30 درهم ولكن كنزيد نخلص عليه دي شارج دو ديستريبيسيون اللي هما 12000 درهم وقالوا لي بلي لو بينيفيس رياليزي ريبريزونت 4% دو بري دو فونت. دونك انطلاقا من هاد لي دوني نقدر دابا نعرف شحال لا فالور ديال هاد لو سو برودوي ال. دونك باش نقدروا نعرفوا هاد لا فالور ديال لو سو برودوي نمشيو ايتاب باغ ايتاب. دونك قلنا كناخذوا هاد لا فالور ديال لو سو برودوي اللي تيخرج مع ا كنزيد عليه لي فري دو مان دوفر كنزيد عليه les charges indirectes باش كيعطيني لو كو دو برودكسيون ديال لو سو برودوي كامل. دونك هنا غادي يخرج ليا لو كو دو برودكسيون. دونك من مورا لو كو دو برودكسيون نورمالمون خصنا نحسبوا لو كو دو ريفيان. لو كو دو ريفيان هو لو كو دو برودكسيون بلس لي شارج دو ديستريبيسيون اللي هي 12000 درهم. دونك ملي غادي نزيد عليها لي شارج دو ديستريبيسيون غادي يعطيني لو كو دو ريفيان. دونك لو كو دو ريفيان كنقصو من le prix de vente يعني كناخذ le prix de vente تنقص منه le coût de revient باش يعطيني le résultat analytique او لا la marge bénéficiaire. دونك هنا اول حاجه عطاوني le prix de vente قالوا لي بلي le prix de vente هو 30 درهم par unité غادي نضرب في 2000 unité produite دونك غادي يعطيني 60000 درهم وقالوا لي بلي le bénéfice réalisé représente 4% يعني عندي واحد الربح ديال 4% ديال لو بري دو فونت. دونك غادي ناخذ هاد لو بري دو فونت وغادي نضرب في 4% غادي تعطيني 2400 درهم. دونك لو بري دو فونت موال لو كو دو ريفيان تيعطيني لا مارج بينيفيسيير معناتها لو كو دو ريفيان كيساوي لو بري دو فونت 60000 ناقص 2400 ديال لا مارج بينيفيسيير غادي تعطيني 57600 درهم. دونك انا هنا عرفت لو كو دو ريفيان هو اللي غادي نحط هنا وعرف بلي لي شارج دو ديستريبيسيون هو 12000 درهم. دونك لو كو دو برودكسيون بلس لي شارج دو ديستريبيسيون كيعطيني لو كو دو ريفيان. دونك لو كو دو برودكسيون غادي يكون كيساوي لو كو دو ريفيان 57600 ناقص 12000 درهم غادي تعطيني 45000 درهم و600. دونك هاد 45000 درهم و600 هي اللي غادي نحط في لو كو دو برودكسيون. بالنسبه لي شارج انديريكت عندي هي 8000 درهم وبالنسبه لا مان دوفر عندي هي 15000 درهم. وقلنا بلي لا فالور ديال لو سو برودوي كنزيد عليها لي فري دو مان دوفر بلس لي شارج انديريكت كتعطيني لو كو دو برودكسيون. دونك لا فالور ديال لو سو برودوي هي 45000 درهم و600 ناقص 8000 ناقص 15000 غادي تعطيني 22600 درهم. دونك هنا غادي نولي عارف شحال لا فالور ديال هاد لو سو برودوي اللي خرج لينا مع يعني دابا الا بغيت نحسب لو كو دو برودكسيون ديال ا غادي ناخذ هاد 350000 زائد 50000 زائد 120000 ناقص ديك لا فالور ديال لو سو برودوي اللي هو 22600 درهم ناقص لا فالور ديال لو سو برودوي اس حتى هو الا كنت خدمته مثلا بنفس الطريقه. وهنا غادي نكون عرفت ديك الساعه لو كو دو برودكسيون ديال ا وعرفت لو كو دو برودكسيون ديال ال وعرفت لو كو دو برودكسيون ديال اس. دونك قلنا باش نحسبوا ديريكتومون لا فالور ديال لو سو برودوي بلا ما ندوزو من هاد لي زيتاب كاملين كناخذ لو بري دو فونت يعني داكشي باش بعت وكنقص منه كاع لي شارج اونغاجي اللي هما لي فري دو تريتمون لي فري دو ديستريبيسيون بلس تنقص منها داك هامش الربح اللي حققت باش نقدر نعرف بالضبط شحال لا فالور ديال لو سو برودوي اللي خرج ليا مع لو برودوي برينسيبال ا. دونك الا خديت لو بري دو فونت 60000 درهم نقصت 15000 ديال لي فري دو تريتمون نقصت 8000 درهم ديال لي شارج انديريكت نقصت 12000 درهم ديال لي فري دو ديستريبيسيون نقصت 2400 درهم ديال لا مارج بينيفيسيير غادي تعطيني لا فالور ديال لو سو برودوي ال اللي هي 22600 درهم. وفي ليكزامان ما تنديرش هاد الخدمه غادي خصني نبريزونطي لا فالور ديال لو سو برودوي ال سو فورم دان طابلو. دونك غادي نقول لو بري دو فونت هو 60000 كيما شفنا غادي نقص منه قلنا لا مان دوفر 15000 غادي نقص لي شارج انديريكت غادي نقص لي فري دو ديستريبيسيون غادي نقص لا مارج بينيفيسيير غادي تعطيني 22600 درهم. دونك الا قسمت على لا كونتيتي برودويت ديال لو سو برودوي ال 2000 يونيتي غادي تعطيني اون فالور يونيتير ديال 11 درهم فاصله 3. دونك هكا خصها تكون لا ريبونس ديالنا في ليكزامان.
وكاينه la troisième méthode d'évaluation اللي هي l'évaluation par le coût d'achat وهذه هي السهله. Cette méthode consiste simplement à évaluer le sous-produit au coût d'achat que l'entreprise devait supporter pour l'acheter du marché. Par exemple, l'entreprise évalue le sous-produit S à son coût d'achat qui est estimé à 25 dirhams l'unité. Mais pour évaluer 500 unités le sous-produit S, قلنا ودي راه هاد اس كيسوى على برا 25 درهم في السوق دونك غادي نقول راه مقيوم عليا ب 25 درهم. دونك باش نعرف لا فالور ديال هاد لو سو برودوي غادي ناخذ غير لا كونتيتي برودويت اللي هي 500 غادي نضرب في 25 درهم غادي تعطيني 12500 درهم. دونك قلنا باش نحسبوا ديك الساعه لو كو دو برودكسيون ديال ا غادي نجمع هاد لو توتال غادي نقص لا فالور ديال ال وغادي نقص هاد 12500 درهم اللي هي لا فالور ديال اس. دونك نشوفوا دابا كيفاش نديروا ليفالياسيون ديال لو برودوي برينسيبال ا. سيبوزون قالوا لي بلي لو سو برودوي ال كيتحسب بهاد لا ميثود ديال ليفالياسيون فورفيتير ا بارتير دو بري دو فونت وبالنسبه لو سو برودوي اس elle est évaluée à son coût d'achat اللي هو قلنا 25 dirhams l'unité. Donc الا بغينا نحسبوا لو coût de production ديال لو برودوي برينسيبال ا غادي ناخذوا le coût d'achat des matières consommées غادي نزيد عليها les frais de fabrication معناتها غادي نجمع هاد les trois éléments وغادي نقص les valeurs des produits résiduels معناتها غادي نقص هاد 22600 درهم اللي هي لا فالور ديال لو سو برودوي ال وغادي نقص 12500 درهم اللي هي لا فالور ديال لو سو برودوي اس. بالنسبه لاس elle est évaluée بلا ميثود ديال لو كو داشا اللي هي سهله وبالنسبه لو برودوي ال elle est évaluée forfaitairement à partir du prix de vente. Donc il رسمنا le tableau de calcul du coût de production du produit principal A. غادي نقول بلي pour produire هاد 4000 unités de produit A j'ai consommé 350 000 dirhams de matières premières, 50 000 dirhams de main-d'œuvre directe, 120 000 dirhams de charges indirectes, وغادي نقص عليا قلنا la valeur ديال le sous-produit L 22600 donc غادي تنقص غادي ندير ناقص donc la quantité ديال sous-produit L هي 2000 unités donc غادي تكون عندي une valeur unitaire ديال 11.3. بالنسبه لا فالور ديال لو سو برودوي اس قلنا هي 12500 حتى هي غادي تنقص من لو كو دو برودكسيون ديال لو برودوي 1. لا كونتيتي هي 500 يونيتي و لو بري يونيتير هو 25 درهم. دونك الا جمعت هاد لي زيليمون كاملين غادي تعطيني ان كو دو برودكسيون توتال ديال 484900 درهم. الا قسمت على لا كونتيتي برودويت اللي هي 4000 يونيتي غادي تعطيني un coût de production unitaire ديال 121 درهم فاصلة 225. دونك بالنسبه لو تريتمون اناليتيك راه كيكون بحال ديال لي ديشي فوندابل يعني راه لا فالور ديالهم راه كتنقص من لو برودوي دوريجين اولا من لو برودوي برينسيبال اللي هو في هذه الحاله لو برودوي ا. ولكن كما قلنا لا ديفيرونس بين لي سو برودوي و لي ديشي سي كو لي سو برودوي عندهم اون امبورطونس بارابور او ديشي يعني هاد لو سو برودوي نقدر نخسر عليه عاوتاني دي فري دو تريتمون اي دي فري دو ديستريبيسيون ونزيد نربح عليه يعني نزيد نحقق عليه دي مارج بينيفيسيير. دونك هادشي اللي كاين في هاد لا سيونس. في لا سيونس بروشين ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا ان اكزرسيس كي تريت لي سو برودوي.